عليكم ومرحبا بكم في اوتر فيديو ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال اس 2. كنا شفنا في اول فيديو لامورتيسمون كونستون او لينيير واللي كانت فيه لانويتي يعني لا ديبريسياسيون شاك اني لا ميم فالور. اون دوطخ تيرم ديك لاكتيف كيفقد كل عام نفس القيمه. الا فقد 5000 درهم مثلا، هاد 5000 هي نفس القيمه اللي كيفقدها شاك اني خلال المده ديال الاستعمال. وفي هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لو تيب الثاني ديال لامورتيسمون واللي هو لامورتيسمون ديغريسيف. هنا لا ديبريسياسيون اي بلوز امبورطونط دون لي بروميير زاني، يعني كتكون لانويتي ماشي كونستانت بحال الكال الاول، مي لانويتي كتكون كبيره في الاعوام الاولى اكثر من التالي، وهو كيتستعمل باش كنردوا القيمه ديال لاكتيف. الخلاف ما بينو وبين لامورتيسمون كونستون كاين او نيفو دو طو، يعني فهاد لو كا لو طو دامورتيسمون ديغريسيف كنحسبوه بالضرب ديال لو طو لينيير فواحد الكوفيسيون، وهاد العلاقه هي القاعده ديال لو طو ديغريسيف. طو ديغريسيف ايغال طو لينيير فوا كوفيسيون. كوفيسيون كيتعطى على حساب لا ديوري ديوتيليزاسيون ديال لاكتيف، يعني بارابور لديك لا ديوري دو في ان. الا كانت عندنا هاد لا ديوري اما 3 سنين او 4 سنين كناخدو المعامل 1.5، يعني لو طو لينيير كنضربوه في 1.5 باش نحصلو على لو طو ديغريسيف. كذلك الا كانت لا ديوري دو في اما 5 سنين او 6 سنين كنديرو لو كوفيسيون ايغال ا 2. وإلا كانت المدة ديال الاستعمال فايتة 6 يعني اما 7 او اكثر كندير ان كوفيسيون ديال 3 باش نحصلوا على لو طو ديغريسيف. وشوفوا معايا هاد لي زيكزامبل باش نفهموا اكثر. بالنسبه للمثال الاول، si on a par exemple le taux linéaire égale 20% et la durée de vie est 5 ans. عندنا لو طو 20% و la durée 5 ans. donc le taux dégressif كيساوي لينا 20% fois 2 اللي كتعطينا 40% اللي هي لو طو ديغريسيف. وبالنسبه للمثال الثاني عندنا اون ماشين اي امورتيسابل سور 4 ans. اول حاجه حنا ما عندناش لو طو لينيير، خاصنا نحسبوه كما شفنا في لا بروميير فيديو بلو طو كيساوي لينا 100 على ان، يعني 100 سور لا ديوري دو في. فهاد ليكزامبل ان كتساوي لنا 4 ans. دونك لو طو لينيير كيساوي لنا 100 على 4 كتساوي لينا 25%. لو طو ديغريسيف كيساوي لنا هو لو طو لينيير فوا الكوفيسيون، والكوفيسيون هنا égal à 1,5. alors le taux dégressif كيساوي لنا 25% fois 1,5 اللي كيعطينا 37,5%. المثال الثالث عندنا un camion est amortissable sur 10 ans، يعني عندنا لا ديغي ايغال 10 سنين دونك كبر من 6 سنين. الوغ لو كوفيسيون هو 3. اول حاجه لو خصنا نحسبوه لو طو لينيير اللي هو 100 على 10 كيساوي لينا 10%. دونك لو طو ديغريسيف كيساوي لينا 10% فوا 3 اللي كيساوي لينا 30%. اون باس للطابلو دامورتيسمون ديغريسيف، وباش نفهموه خاصنا ان اكزيرسيس، وغادي نديرو ان شاء الله دو زيكزيرسيس، واحد في الديبي ليكزيرسيس يعني في الاول د العام، وواحد او كور داني يعني في وسط العام كوم لامورتيسمون لينيير. مع l'exercice الاول، un mobilier de bureau a été acquis le 1/1/2013 pour une valeur de 72 000 dirhams TTC et amorti en mode dégressif sur 5 ans. Travail à faire: dresser le tableau d'amortissement selon la méthode de l'amortissement dégressif. كما كنلاحظوا la date d'acquisition يعني شرينا الموبيليي de bureau le 1/1/2013. la durée ديال الاستعمال ديال هاد لاكتيف هي 5 سنين. دونك من هنا يمكن لينا نخرجوا لو طو لينيير اللي هو 100 سور ان اللي كيساوي لنا 100 على 5 اللي كيساوي لنا 20%. لو طو لينيير هو 20%. الوغ كما شفنا في الكور بلي طو ديغريسيف كيساوي لو طو لينيير مضروب في الكوفيسيون. هاد الكوفيسيون كنضربوه بارابور لا ديوري دو في اللي عندنا هنا 5 ans. الوغ لو كوفيسيون هو 2. دونك لو طو ديغريسيف كيساوي لينا 20% فوا 2 اللي كتساوي لينا 40%. واحد الملاحظة أخرى بالنسبة للفالور دونتري في ليكزيرسيس،
عندنا هي 72000 درهم مي تي تي سي. وكما شفنا ديجا في الفيديو اللي قبل بلي لا فالور دونطري اللي كنستعملو في الكالكول خصها تكون ديما اور تاكس. دونك كنديرو 72000 مقسومة على 1.2 باش نحصلو عليها اور تاكس. الوغ كتخرج لينا 60000 درهم اور تاكس. من لا دات داكيزيسيون لا فان ديال 5 غادي يكون عندنا 31/12/2018. شوفوا الخط اللي درنا. ودابا غادي نمشيو للطابلو دامورتيسمون ديغريسيف كيكون فيه لا دات، لا فالور نيت d'amortissement du début d'exercice, le taux dégressif, le taux linéaire, taux retenu, l'annuité, cumul d'amortissement و ال VNA fin de période. ال VNA في العام الأول في بلاصة لا VNA ديال début d'exercice كنديرو لا فالور دونطري مي اور تاكس يعني 60000 درهم. في لا كولون ديال taux dégressif كنديرو 40% في توت لي لين يعني كاع لي زاني. لو طو لينيير عارفين هو 100 على ان مي هاد لو كا كل لين كنقصو عام. في العام الاول كنديرو 100 على 5 و كنحسبوه. العام الثاني كنديرو 100 على 4 حيتاش كنقصو عام وهكا حتى كنساليو اخر عام. لو طو روتوني يعني هو لو طو اللي كنحسبو به لي زانويتي هو لو طو الكبير ما بين الطو لينيير و طو ديغريسيف في 3 زاني الاولين 2014 2015 و 2016. عندنا لو طو ديغريسيف كبر دونك هو لو طو روتوني مي فاش كيولي لو طو لينيير هو اللي كبير كيبقى كونستان من الوقت اللي كناخدوه. يعني فاش رجع لو طو لينيير 50% كبر من 40% كناخدوه بور توت لي زاني اللي بقاو لينا. نخدمو على السطر الاول يعني لاني ديال 2014. باش نحسبو لانويتي كنديرو 20 ديبي ديكزيرسيس اللي هي هنا لا فالور دونطري كنضربوها في لو طو روتوني اللي هو 40% وكتعطينا 24000. بالنسبه ل 20 دو فان ديكزيرسيس هي لا فالور دونطري ديما في كاع لي زاني كناخدو 60000 وكنقصو منها الكيميل دامورتيسمون. دونك 60000 ناقص 24000 كتعطينا 36000. هذيك 36000 هي اللي كنعاودو نحطوها 20 ديبي ديكزيرسيس في لاني سويفونت. عاود نفس الحساب كنضربو 36000 في 40% وكتعطينا 14400. بالنسبة للكيميو كيف ديما كنديرو 24000 ونزيدو عليها 14400 وكتعطينا 38400. الوغ VNA fin d'exercice هي 60000 ماشي 36. ديما on fait référence la valeur de rose. دونك 60000 ناقص 38400 كتساوي لينا 11600. عفوا هذيك 21600. نفس الحاجة 2016 فاش كنوصلو ل 2017 كيولي عندنا لو طو روتوني هو 50%. دونك في هاد الحالة في كاع لي زاني اللي موراهم فينا ديبي دي بيريود كتكون كونستانت وكذلك لو طو روتوني يعني 12960 في 50% كتساوي لينا 6480 وكنزيدوها على 47040 باش تعطينا كيميو دامورتيسمون. اي اونفان كنديرو 60000 ناقص 53520 كتساوي لينا 6480 ونفس الحاجة حتى كيولي عندنا VNA كتساوي لينا صفر. On passe le deuxième exercice. Une entreprise acquiert le 1/3/2004 un matériel de production pour une valeur ديال 300000 درهم et la durée d'utilisation prévue هي 5 سنين. Travail à faire, dresser le tableau d'amortissement dégressif. في هاد لو كا الماتيريال شريناه في وسط العام ماشي في الاول دونك غادي نحسبوه باغ موا. لا دوغي هي 5 سنين يعني 5 في 12 كتساوي لينا 60 شهر. لا فالور دونطري ايكال 300000 درهم ما دايرينش تي تي سي الوغ اون لو كونسيدير اور تاكس. لو طو ديغريسيف كيساوي لنا هو لو طو لينيير فوا الكوفيسيون. لو طو لينيير كيما ديجا شفنا في لي زيكزامبل وحتى في ليكزارسيس اللي دازو باللي هو 100 على 5 كيساوي لينا 20%. و بويسكو لا دوغي هي 5 سنين دونك الكوفيسيون كيساوي لينا 2
إذن لو طو ديغريسيف هو 20% فوا دو اللي كيساوي لينا 40%. دونك في لا كولون ديال طو ديغريسيف كنديرو غير 40%. فوالا. اي بوغ لو طو لينيير ما غاديش نديرو توت لاني، حيتاش كيما كنشوفو في لاكس دو طون كاينه غير دي موا، الوغ كنديرو 10 على 60، وديك 60 هي لو نومبر دي موا في 5 ans. وكل عام كنقصو ديك لو موا، يعني في عام 2005 كان عندنا لامورتيسمون بوندون 12 شهر، يعني عام كامل كنديرو 12 وكنقصو كنقسمو على 60 ونقصو منو ديك دي موا ديال لاني اللي فاتت. نفس الحاجه اللي درنا في لي زيكزارسيس اللي قبل، غير الفرق هنا عندنا لو موا وتما خدمنا في لي زاني، وكنمشيو بنفس الحاجه كما كيبان في الجدول 12 على 50 ناقص 12، وحتى كنوصلو ل 12 على 14 ناقص 2 اللي كتعطينا 100%. الوغ بوغ لو طو روتوني توجور كناخدو الطو اللي كبير اونتر ديغريسيف و لينيير. المهم كيما كنشوفو لي 3 بروميير زاني لو طو ديغريسيف هو الكبير. الوغ من 2004 ل 2006 كناخدو 40%. من بعد فاش كيولي لو طو لينيير هو اللي كبر كناخدو نفس لو طو كيبقى كونستون بوغ لو ريست دي زاني. وكذلك في ان ا ديال ديبي ديكزيرسيس لانويتي كنديرو 300 ألف في 40% اللي كتساوي لينا 100 ألف. دونك كلهم كياخدو فين ا ديبي ديكزيرسيس ونرجعو نضربوه في لو طو روتوني. كيمي دامورتيسمون في اول عام كناخدو لانويتي الاولى، ابري كنبقاو نزيدوه على لانويتي سويفون. بوغ فين ا فان دو بيريود كنديرو لا فالور دونتري موان كومول دامورتيسمون، وديما كناخدو لا فالور دونتري ماشي فين ا ديبي دو بيريود، يعني 300 ألف ناقص الكيمول تشاك اني يسكا ما نحصلو على صفر. هذا كنكونو سالينا الفيديو ديالنا وسالينا حتى البارتي ديال لامورتيسمون. وبالنسبه للناس اللي مازال ما تفرجوا في الفيديو ديال لامورتيسمون لينيير غادي يلقاو اللين ديالو في الديسكريبسيون.